السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نجاوبو على سيري 3 اللي فيه دو زيكزيرسيس على المانيبيولاسيون ديال لي فورمولير سي 6 ديالو. دونك غنحاولو نمانيبيوليو لاش تي ام ال و سي 6 في نفس الوقت. دونك هذا الفورمولير دو كونيكسيون، دونك غنحاول نقادو هذا الفورمولير. دونك هنا عندي واحد الديف في الداخل ديال البادي عنده واحد الباك جراوند كولور، ومن بعد غيكون عندي واحد لو تيتر باغ اكزومبل h2، وهنا غيكونوا عندي دوز انبوت، هنا تشيك بوكس مع ان تكست او ان بوطون مع ان تكست. بار لا سويت غادي نخدمو في ليكزيرسيس 2 الفورمولير دانسكريبسيون. دونك حتى هو ان فورمولير، عندي واحد لو ديف وعندو بوكس شادو وعندي دي زيليمون HTML. غنحاولو نجاوبو على هاد لي دو زيكزيرسيس في هاد الفيديو. بور لو بروميي اكزيرسيس غنحاولو نقادو هاد الفورمولير. دونك غنديرو ديف نعطيوه واحد كلاس اللي هي باغ اكزومبل سيني ان. دونك جي ان ça veut dire connexion. دونك فورم، في الداخل ديال الفورم كيكون عندي اكسيون ميثود. دونك غندير دياز، دونك غيكون عندي h2. دونك بليز سيني ان bien se connecter. Donc par la suite هاد لي زيليمون غيكون عندي الانبوت. دونك عندي دو زينبوت، غندير انبوت دو تيب تكست وندير بليس هولدر ايميل ادريس. par la suite input de type password placeholder password. ومن بعد غيكون عندي input de type checkbox حداها remember me. ومن بعد غادي ندير واحد لو بوطون، وهادو بجوج غادي نديرهم في واحد بي. دونك هنا غندير بوطون اولا انبوت دو تيب سابميت. دونك ممكن ندير شحال من ميثود. سابميت valeur value سيني ان، ومن بعد هذا غيجي واحد لو تكست. دونك غندير بي، دونك اند كوبي بوان فيرغول ونقول ليه 2021 2022. دونك لو ريزولتا ديال هاد لو كود اي لو سويفون. برومييرمون خاصني نعطي لهذا واحد الويت ونبوزيسيونيه في الوسط. دونك باش نبوزيسيوني الديف، هاد الديف اللي هو سيني ان في الوسط، خاصني نخدم فليكس. دونك ممكن ندير لا ميثود سويفون. دونك ستيل بادي غندير ليه بعدا باك جراوند كولور ديالو، دونك اللي هو هاد لو غري. بار لا سويت غندير ليه فليكس ديسبلاي فليكس. بور سونطري ليليمون في الوسط غندير جوستيفاي كونتنت سنتر وندير align item center. دونك غنعطي لهاد سيني ان واحد الويدث. دونك غنعطيه بار اكزومبل 300 بيكسل. دونك هنا كيما شفتو تبوزيسيونا غير هنا. دونك باش ياخد خاص نقول ليه راه البادي كياخد 100%. دونك خاصني ندير بادي HTML هاي 100%.
ونحيد المارجين. دونك مارجين 0. شوف ان ليليمون بوزيسيونا في الوسط ديال لاباج ديالي. دونك في الوسط ديال لاباج ديالي خاصني نسونطري هادو في الوسط. دونك ندير تكست الاين سنتر. دونك باش يشدو ليا لي زيليمون 100% والبوطون يشد 100%، خاص ندير في الويدث ديالهم 100%. دونك هنا يعني input دو تيب، باش نسيبلي الانبوت دو تيب تكست عندي 3 انبوت دو تيب تكست والتاني، وممكن نعطي كاريمون اون كلاس. دونك ندير بوان فورم كونترول ونعطي هاد لا كلاس لي 3 بوطون. دونك نعطيها لهاد البوطون الاولاني هذا، الثاني، وهذا الثالث. هذاك تشيك بوكس غنخليه، مغاديش نقول ليه 100%. دونك غندير width 100%، وغندير البادين في لي زيليمون، اولا ندير فونت سايز دونك 6 بيكسل، وندير شي بادين ديال 5 بيكسل بور لي زيليمون. يكون عندي هاد لو ريزولتا سويفون. كتشوفوا ان هذا خرج على برا. دونك لي زينبوت كيديروا هاد المشكل انه كيخرج. الا شفت هنا السايز راه هاد لي زينبوت كيخرجوا على برا. بور ايفيتي هاد لو بروبليم كنجي كندير بوكس سايزين وكندير بوردر بوكس. دونك هاد ليليمون غير كيوصل 100% ديال لو بارون ديالو كيحبس. دونك هادو غيرجعوا الينيي في هاد النيفو. دابا كيفاش غادي نقاد هادو؟ دونك خاصني كما شفتو هنا عنده بوردر راديوس وهذا عنده هذا وهذا. دونك كنمشي كنسيبلي لو بروميي اللي هو input دو تيب تكست. دونك ممكن كاع نكري بار اكزومبل اون اوتر كلاس هادي ادريس باسورد ونسيبليه، اولا نسيبلي ليليمون بلا ميثود سويفون تيب تكست، حيت عندي واحد ليليمون اللي هو دو تيب تكست. وممكن عاوتاني نخدم لي زيدي. دونك كاينين بلوزيور ميثود بور سيبلي ان اليمون. دونك هذا غندير ليه بوردر بيكسل سوليد وندير ليه ان غري. دونك 3 زيف ولا 3 سي، المهم غير يبان عندنا البوردور. دونك كيبان البوردر ديال هذا. حتى بالنسبه للثاني غيخصني حتى هو لا ميم شوز، يعني بالنسبه لو تيب باسورد. وبالنسبه للراديوس دونك بوردر راديوس خاصني ندير بوردر توب ليفت راديوس 5 بيكسل، والتوب رايت بالنسبه لهذا الفوق اللي هما في الفوق. دونك هذا توب ليفت، هذا توب رايت. وبالنسبه لهذا فيه بوتوم ليفت و بوتوم رايت، يعطينا لو ريزولتا سويفون. دونك بالنسبه للبوتون دونك ممكن ندير input دو تيب submit، et par la suite background color. دونك يكون عندي هنا لو بلو. دونك aussi font size ou bien نكبرو غير بالفونت ويت، نكبرو ليه بار اكزومبل نديرو 40 ونزيدو للسايز نديرو فونت سايز
6 بيكسل ونعطيوه الكولور وايت. غير خصنا نحيدو واحد لاوت لاين، دونك كيكون هنا دونك اوت اولا بوردر، دير بوردر ترونسبارون. دونك بوردر ترونسبارون كيحيدو. دونك هذا غنزيد ليه واحد البادين، ولا البادين ديجا كاين. دونك بوردر راديوس 5 بيكسل باش ياخد لي زيليمون كاملين. وهنا ممكن في البادين ديال لي زيليمون نعطيهم ديجا 10 باش يبان عندي لي ليمون. دونك هذا هو لو ريزولتا سويتي في ليكزيرسيس 1. دونك ممكن تبدلو هاد لو كولور، تردوه بار اكزومبل غري وترجعوا لي ليمون لتحت. دونك هنا غادي تاخدو هذا ديرو ليه كلاس بار اكزومبل تيكست كوبي، نديرو بوان تيكست كوبي، تعطيه كولور غري. par la suite توب مارجين توب par exemple 1 em كيهبط لتحت، او لا مارجين توب نديرو 30 بيكسل على هكا، ولا نزيدوه. دونك ممكن تزيد لي زيليمون تيبان ليك انه في لا بوزيسيون سويتي. دونك هذه هي لا سوليوشن ديال ليكزيرسيس 1. دونك ليدي هي كيفاش غادي نبوزيسيوني ليليمون في الوسط. دونك كنخدمو ديسبلاي فليكس. دونك هذه احسن ميثود اللي هي لا بلو سامبل سهله. دونك كندير واحد الديف في الداخل ديال البادي، كنديرو ديسبلاي فليكس جوستيفاي كونتنت غيسونطري ليليمون في الوسط بالنسبه لويت، و الاين ايتم سونتر غادي يسونطري ليليمون في الوسط ديال البادي. دونك خاصكم تردوا البال هادي ديال البادي و اتش تي ام ال خاص يكون عندها الهاي 100%. Maintenant je passe à l'exercice 2. Donc pour l'exercice 2, il faut créer un formulaire d'inscription. ندير div register et par la suite غنكريي الفورمولير ديالي. donc form action وندير ليه واحد لو تيتر h2 register. par la suite واحد لو paragraphe. donc create your account. donc من بعد خصني نكري لي زينبوت. عندي هنا دو زينبوت، دونك خاصني نديرهم في واحد الديف باش ندير هاد لا ميثود. دونك ندير div بوان par exemple 2 وندير ليه input donc de type text placeholder first name. donc copier coller last name. par la suite خاصني نكري واحد l'input de type email placeholder email. donc خاصني دابا ديال type password de type placeholder password. la même chose. donc هنا de type password confirm password. دونك هنا كتردو البال خاص لي زينبوت كل واحد عطيه لو نو. دونك حيت الا بغيتي تصيفط هاد الفورمولير في النيفو ديال بي اش بي غيخصك لي نو ديال لي زينبوت. دونك كندير انبوت دو تيب تشيك بوكس وحدها لو تيكست. دونك غيكون عندي دير بار اكزومبل هنا بي، غيكون عندي اي
accept 2 هنا غيكون واحد A. donc term of use terms of use et par la suite خاصني نديكلاري واحد le bouton donc input de type submit donc de type submit value register now. donc يعطيني هذا le résultat suivant. donc خاصني premièrement في الاول ندير هذا نعطيه واحد الويد دونك واحد لا لارجور باغ اكزومبل 400 ونسونطري حتى هو في الوسط. دونك ندير ستيل بوين register with 400 pixels background color donc le gris box shadow donc غندير box shadow فيه واحد لو بوكس دونك 0 بيكسل 2 بيكسل 2 بيكسل وغادي نديريه واحد لو غري دونك غندير RGBA. ممكن نقادو كاينين بليزيور ميثود ولا دير كولور سي دونك هنا ندير 0.05. دونك دابا شنو درت بوزيسيونيت لي زيليمون يعني هذا عطيت ليه واحد هذا عطيت ليه الويدث. دونك الا بغيت هذا بوزيسيوني حتى هو في الوسط ديال البادي كندير بادي width 100% كنديرها ليه هو و HTML et par la suite كندير body display flex وكندير ليه justify content center و align items center دونك باش يبوزيسيوني الا كان هذا الفيشي HTML غيبوزيسيونيه في الوسط ديالو. غنشوفو دابا الريزولتا. دونك دابا تبوزيسيونا في الوسط. دابا خاصني نحط هادو بار اكزومبل هاد لي دو نديرهم H2 مع هاد الديسكريبسيون ندير ليها سنتر. دونك بوين register H2 ندير ليها text align center. حتى بالنسبة لهذا بوين description. من بعد خصني هاد لي زيليمون يشدو واحد الويدث. دونك الا شفتو هنا في الداخل ديال هذا كاين واحد ليليمون اللي غادي يشد هذا. دونك هادو كاملين غنكون مضطر انه نجمعهم نحطهم في واحد الديف ونقول ليها ودي كلاس register content contenu ديال register. دونك هذا نعطيه 80% وندير ليه مارجين اوتو باش يتسونطرا width 80% مارجين اوتو. لوبجيكتيف ديالي من هذا هو انه كريت واحد ديف جمعت فيه غير هادو باش يجمعهم لهاد النيفو. دونك كتشوفوا الريزولتا انهم تجمعوا لهنا. دابا بالنسبه لي زينبوت دونك هنا كنشوف ان لي سباس كاين ما بين هاد الانبوت والانبوت والانبوت
ممكن هادو كاملين نديرهم في لي بي. دونك هنا هذا نديرو في بي، la même chose pour le deuxième et le troisième. دونك غتشوفو انه غادي يتفرقوا هادو. دونك هادو غندير لهم ديسبلاي بلوك 100% كلشي لي زينبوت. دونك ممكن نديرها بوان ريجستر انبوت، فين ما كاين شي انبوت غنمشي غندير ليه ويث ديسبلاي بلوك وغندير ليه ويث 100%. وفي لي زينبوت غندير ليهم دي بادين ديال 10 بيكسيل باش يبان يكبر شويه هاد لي زيليمون. دونك شفتو دابا لو ريزولتا كما شفتو في هذا عاوتاني راه فات هذيك 80% راه فاتها. دونك كنشوفو راه الفرق ما بين هذا وهذا. دونك باش نقادو هاد 80% قلنا كنديرو بوكس سايزين بوردر بوكس. دونك باش تقول لي راه هاد الانبوت ما خصوش يفوت لو بارون ديالو. دابا هذا نقسموهم بجوج، لا ميم ميثود اللي كنديرو في ديسبلاي فليكس. دونك هذا نرجعو لهنا وهذا هنا. دونك غناخدو هذاك اللي جمعنا به لي دو نديرو بوان تو ديسبلاي فليكس وغادي نديرو ليه جوستيفاي كونتنت. مي دابا غنديرو ليه سبيس بيتوين باش يلصق واحد في هاد النص وواحد في النص الاخر، لصق واحد هنا وواحد هنا. دونك هذا هو لا ميثود اللي ممكن تخدمو بها. دونك بالنسبه لهذا دونك هذا كيكون عنده هذا دو تيب انبوت. دونك سو كيلفي فاش درنا هذاك 100% وفاش درنا ديسبلاي بلوك خلق لينا المشاكل. سو كيلفي هذا غادي نحولو ندير واحد لا كلاس هنا نخدمو بكلاس فورم كونترول وغادي نديها لهادوك اللي بغيت يشدو 100%. باغ اكزومبل هذا كلاس باسورد والكونفيرماسيون ديالو هذا. دونك غيكون عندي لو ريزولتا سويفون. دونك هادو غيشدو هذا غندير ليه لو ستيل اللي خاصو. دونك لينبوت لي زينبوت الاخرين هاد البادين. دونك ممكن ندير بادين بادين 10. وكنمشي ندير هذا لي دو زينبوت. بالنسبه للبوطون غنجي هنا حتى بوطون غنعطيه 100%. دونك غندير كلاس هاد بوطون وغادي ندير واحد بوطون باغ اكزومبل بي تي ان ساكسيس. هاد لا كلاس غادي نجيبها لهنا باش ندير ليه لو كولور حتى هو ندير ليه الكولور ديالو كيكون بحال هكا. غندير ليه الكولور اللي هو فيغ. دونك باك جراوند كولور وندير كولور وايت فونت ويت بولد. دونك بادين 10 ديجا عندو وكيكون لو ريزولتا بحال هكا. دونك خاصني نحيد واحد البوردر ندير ليه بوردر ترونسبارون باش يحيد داك البوردر. وممكن ندير بوردر راديوس حتى هو 5 بيكسل. دونك هاد لي الا بغيت نبدلهم كندير الكلاس ديالي ديال الفورمولير. دونك بوان ريجيستر وندير لي
دونك text decoration none، وغادي ندير ليه couleur داك لو فيغ، وكندير ليه هذا، وغادي يرجع لو ريزولتا اي لو سويفون. دونك هنا بالنسبة للبوردر ممكن نقصو ليه الدرجة ديالو بالنسبة لي زينبوت. دونك غندير بالنسبة لي زينبوت كاملين غندير ليهم بوردر ان بيكسيل سوليد، دونك ار جي بي. دونك غندير لك حل اللي هو 0 ونزيد لهذا ا بور لوباسيتي وندير فيرغول 0.5، يعني 0.05 بمعنى 5% ديال الكحل. دونك يولي بحال هكا. دونك هذا هو لو ريزولتا ديال الفورمولير. وممكن ديرو شي كولور اخر باش يبان، ممكن ديرو جوج، دونك 2 بيكسيل باش يبان شويه داك البوردر. دونك هذا هو الفورمولير d'inscription. Donc merci pour votre attention et à la prochaine.